حالة من الاستغفار بعد تفشي فيروس كورونا. الوقت ينفذ أمامنا جميعا في مرحلة حاسمة وساعة الواجهة دقت. العالم أغلب نفسه. نحن معاكم ولا تشلون هم. من قائد المهمة إلى جميع الفرق تم التواصل مع مسبار الأمل بالنجاح. ناموس مؤسسة مبادرات محمد بن راشد آل مكتوم العالمية. Look at what fundraising looks like in the United Arab Emirates. The pump fountain has officially broken the Guinness World Record. United Arab Emirates.